السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير. الفيديو ديال اليوم خاص وفريد من نوعه. ديتكم لواحد البلاصة اللي الاغلبية صراحة كيعرفها، كيعرفوا البلاصة والمنطقه، وحتى هاد l'immeuble اللي غندخل ليه مشهور معروف. اغلبية ديال الفيديوهات كيكون هو الاول محطوط، كيبين لك الجمالية ديال الدار البيضاء والجماليه ديال كازا اللي نتوما غادي تشوفوه قدامكم. هاد l'immeuble، هاد العمارة اللي الاغلبية كيعرفها، واي واحد كيتمنى يشوف الداخل ديالها كي داير، كي داير les appartements، كي داير الاثمنه، كي داير النواحي ديالها كي دايرين، الجرادي ديالها كي دايرين، les espaces ديالها كي دايرين. ان شاء الله بقاو معنا، كلشي غتشوفوا في هذا الفيديو، كلشي غتعرفوه، حتى الثمن ان شاء الله غادي نسول وغنقول لكم شحال الثمن مناش كيبدا. بقاو معنا ان شاء الله حتى الاخير، وكما العادة مرحبا بالناس الجداد والقدام، واللي اول مرة غادي يدخل القناة ديالي ما ينساش يدير j'aime واشتراك ويفعل الجرس باش يوصلوا دائما الجديد. المهم نبداو على بركة الله. هاد البلاصة هي حي الحساني معروفة، اللي فيها دوك les immeubles طوال معروفين، اللي فيهم هذاك الشكل اللي داير لهم ديال الشجر، كل étage او كل طابق فيه هذاك ال gazon او الشجيرات، كيعطي واحد المنظر غزال على برا. هانتوما شوفوا الداخل ديالو كي داير، كتحس براسك بحال داخل وسط الغابة، واحد الهدوء، واحد السكينه، واحد الجمال. نتوما عارفين هاد البلاصة كي دايرة، خصوصا هادوك les shorts اللي كيتلاحوا ملي كيبداو يوصفوا الدار البيضاء كي دايرة، ضروري كتلقاو هاد l'immeuble هو الاول كتلقاوه، وهادوك les immeubles اللي حداه اللي دايرين بيه اللي عندهم نفس الشكل. شوفوا الداخل ديالو كي داير. صراحة انا اول مرة غنجي لهاد البلاصة، واول مرة غادي نصور هاد الفيديو، اول مرة غنصور هاد l'appartement. هادو راه الجوية اللي دايرين بهذاك العمارة بوحدها، يعني كل عمارة داير بها نفس الشكل. انا غنطلع لوحده منهم، هانتوما شوفوا راه كلهم كيتشابهوا. غنطلع لوحده منهم هي اللي كنصور الجناب ديالها، اشنو كاين في النواحي ديالها. هانتوما شوفوا، اللي ما كيعرفش هاد البلاصة غيشوف les immeubles غيعرف فين. هانتوما شوفوا الخضوريه كي دايرة، جميع انواع الخضر غتلقاو هنايا. لاحظت ان اي نوع ديال الاخضر كاين في هاد البلاصة هادي. راه صورت لكم الداخل، صورت برا، صورت ما بين العمارة والعماره. هانتوما شوفوا هادي اللي قدامها، شوفوا الاخرى حتى هي كي دايرة. سمحوا لي على التصوير لاني كنت مزروبه. اول appartement غندخلوا لها، بحال دخلت غير لهادي لان اغلبية بحال بحال. هانتوما شوفوا الدخلة كي دايرة، انا بديت لكم من الاول. ها l'entrée، شوفوا الصالون كي داير. انا نحاول نبعد على الشرجم باش يبان الضو. هذا هو الصالون. كنتمنى الى عجبكم هذا الفيديو تخليو الاراء ديالكم، ونرجع ونصور لكم عاوتاني appartement اخرى في immeuble اخر. كنتمنى يكون واحد التفاعل اللي زوين. ها انتم شوفوا الكوزينة، هذا هو الشكل ديال الكوزينات اللي كيعجبني، كيكون مقسم على جوج، الجهة ديال الماعن ولافابو بوحدها والجهة ديال الطياب بوحدها. لعشاق الابيض، هنا غير البيض في البيض. شفتوا الكوزينة بالبالكون ديالها، البالكون راه كبير شاد الدار كاملة. هنا بيت النعاس، بالدوش ديالو، الدوش حتى هو كيطل على الشارع. شوفوا الزليج كي داير، شوفوا ال finition كي دايرة. هنا الشرجم ديال الدوش. وكاين عاوتاني بيت النعاس اخر. يعني هاد l'appartement فيها جوج ديال les chambres مع الصالون. والثمن، الثمن، نقول لكم الثمن، هذا الثمن ديال الناس تبارك الله اللي عندهم، الله يزيدهم، الله يبارك ليهم. اللي قادر يسكن في هاد البلاصة ويشري هنايا، هذا ثمن بوحدو. يعني هنا les appartements كيبداو من 260 مليون تقريبا، دايرين واقيلا شي واش 25 الف درهم المتر، لان هضرت غير هكا، كان راجلي هو اللي كيسول يعني بسرعه. هذا هو تقريبا السعر ديال هاد البلاصه، حتى ل 30 الف درهم المتر. المهم هاد les appartements كيبداو من 260، 270 مليون وانت طالع. شوفوا البالكون كي داير، وكل بالكون شوفوا واش حاطين قدامه باش كيعطي هذاك الديكور على برا. هانتوما شوفوا. كتلقاو واحد البلاصة خارجه دايرين فيها الغرس باش كتعطي هذاك الديكور على برا. البالكون داير على الدار كاملة. كنتمنى هذا الفيديو يكون عجبكم وتبارطاجيو مع الاصدقاء، ونتلاقاو ان شاء الله فيديوهات جداد باذن الله.